إصبع الجيريان يقدم لكم الشيخ عبد الناصر الفيالاري مع الأستاذ شيخ بن عيسى والشيخ خالد وليد طريق بن زياد. هذا القصيدة راهي مهدية ليك يا شيخ مبارك مرشاندي نتاع براقي ولاية الجزائر العاصمة، سائق نقل العمال يا خويا، يحيي الرجال الأبطال، وانت يعني راجل فيك الخير وربي يحفظك. بلادي الحرة جابوها شجعان، نعاونهم بالرحمة فاهمين معني، نظمت القصيدة بحروف لوزان، جميع مسمع ذا القصيدة شكرني، لي ما أحسن عوني ما شاف لمحان، ما تعذب ما صرالو كي ما حزني. هذه القصيدة الجزء الثالث من القصيدة اللي كنا نهضروا فيها. لي ما أحسن عوني ما شاف لمحان، ما تعذب ما صرالو كي ما حزني، من هم الدنيا ذا الشيخ راه زعفان، كل ما نتفكر يزيدو محاني، راه القلب معمر بزعاف مليان، ذا واش يربح اللي بعينه حقرني. المنافق هذا يكره يحقرك بالعين الشيخ احمد. راه القلب معمر بزعاف مليان، ذا واش يربح اللي بعينه حقرني، الكلمة اللي جرحتني قالها اللسان، كي الرمح المسموم في الكبدة طعني. الكلمة اللي جرحتني قالها اللسان، كي الرمح القاطع في الكبدة طعني، ما زلت مجروح على طول زمان، أحديث الغلطة يا صاحبي ذعرني. في خاطرك يا حمزة مرشندي نتاع قرية ثنية الحد، حمزة مول سمبولي، يا بكيت منه طول الليل سهران، ونقول لغدر يا ربي اللي غدرني، اللي يضحك عليا وبعني بثمان، داير في بالو باللي رخصني، ما زلت القدري محال ينهان، غير العيفة اللي قلبه رخصني. اللي ما مرش يا شيخ احمد ما يعرفش قيمة الصحة، واللي ما تغربش وما خرجش وطنه ما يعرفش حق الرجال. نعم صح عدوك. واللي ما عشقش يعني ما يعرفش يعني قيمة الحب، وحنا الراجل هذا ما نعرفوش قدره حتى نهار اللي يغيب علينا. الله يرحم اخوالي يعني في ذيك الرقدة، الله يرحمك يا محمد الزعيم مرشندي، والله يرحم بن عيسى. وهذه الدنيا يلي يضحك عليا وبعني بثمان، داير في بالو باللي رخصني، ما زلت بقدري محال ينهان، غير العيفة اللي قلبه رخصني، كي غاب عني عزي ذروك يا الغفلان، راح الغالي من هذا الدنيا هداني. كي غاب عني عزي ذروك يا الغفلان، راح الغالي من هذا الدنيا هداني، لو كان جا في الحياة ما يرضى بلفتان، يلي طلبته فيها عمره ما بخني، تكويت انا بعد ولا لقيت الاخوان، يالله غالب من هذا الدنيا فرقني. الدنيا هذيك اللي جيتو كيما الحلوى، والحلوى يعني راك تمص فيها الا حتى تصيب لسانك. تكويت انا بعد ولا لقيت الاخوان، الله غالب من هذا الدنيا فرقني، الله يرحم الغالي ندعي له الغفران، يرتاح في القبر ويعود هني، ندعي له في صلاتي كي يلغى الأذان، ما ننساش نهار فراقه زمني. ندعي له في صلاتي كي يلغى الأذان، ما ننساش نهار فراقه زمني، كان يصغى لكلامي يبغي الألحان، وافرح بالقصيدة الأولى كي يسمعني. محبوب من صغري وسلاحي الإيمان، دعوة الخير بها ربي يحفظني. محبوب من صغري وسلاحي الإيمان، دعوة الخير بها ربي يحفظني. مستور في ذي الدنيا مانيش عريان، نحمد الخالق بخير رزقني. يا الحفظ والسلامة والعاقب يزيان، بالصحة والعافية ربي يكرمني. إياه عجبتني بالشيفة مبنية عربان، في النظرة العزيزة جنها سرقني. حبها في الكبدة زارني بحمان، يا غرامها غير على صدفة هلكني. يا عييت ما نصبر وكواوني الغزلان، جمال هذا العذرة خوتي كواني. في النظرة الأولى اخطفني الحنان، جنها تقوى في ذيك الساعة ضربني. من نهار شفتها راني كي سكران، يا خسارة وعلاش ما حسنوش عوني. ايش يا شيخ.